شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم احنا بالشعب، هذا الشعب وهذا صليخ، صور على صليخ، هذا صليخ يعني، وهذا الشعب بالنار. شوفوا الجامع، هناك الجامع. هاي التقاطع، هذا الشعب، شوفوا ذيك الاسواق. يا ولد، هاي الطيور لعيون اهل الشعب ولعيون اهل صليخ. تحياتي لاهل الحسينية وتحياتي كل المناطق ببغداد والمحافظات. يا ولد، انتم ليش تخلون حزازيات تجيبون طيور خضار وما تشيلوا تليفون علينا؟ عيب، اللي عنده شيء، اي واحد عنده شيء خلي مع واحد يلعب وياي، واحد واحد. انا مو العب لي ويا 6 ويا 11 واحد، ما 12، كل واحد جايب سبع طيور. طلعوا لي انتم يومية واحد بطل العب وياه. واذا بيكم شيء يعني تريدون شيء، هاي عم انا جاي للشعب. يعني مسافة بيني وبينكم مرتين انا رايح. بيتنا المشروع لوحده واليوم احنا بالشعب. يا ولد، هاي الطيور شوفوها، هذا الفحل يعرفونه. اوثقهم واحد واحد، وهذا الفحل. وهذا الفحل اوثقهم هنا واوثقهم بالبيت. وهذا الفحل الحافي. هذا الفحل الحافي. هلا اشوفهم واحد واحد بالطيور. هذا الفحل الحافي، هذا يشوفونه. هاي طيورنا هالبسمايه، شوفوها، هاي طيورنا. وهذا الشاملي. هذا الشاملي وجايبين نشعله. وهذا البدرنج، شوفوه بدرنج حافي. خلي يشوفون النفوذ. يا ولد، صدق علي. اليوم احنا بالشعب، اترك البصمة وباسم كنان بالشعب. ان شاء الله طالعين اهل الحسينية. واللي عنده شيء مسافات بعيدة. المسافات البعيدة خلي يجيني. حي البتول ما ادري شو يسمونها، كلها صارت ورا، يعني بالنسبة صارت قديمة، صار 20 يوم من عبرتها. تحياتي لاهل النعيريه الابطال، تحياتي كل الابطال بالعراق. واطلع.